اولا معكم عبد الرحيم من مدينة سيدي قاسم، من ضبط من حي الزاوية اللي انطلقت شعشعه في اتجاه دولة الكوت ديفوار. اولا كنشكر صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله على الالتفاته ديالو للمغاربة، لولا صاحب الجلاله ما كناش غادي نكونوا في هذه المكانة. الله يحفظه لينا والله يشافيه. وكذلك كنشكر صاحب الجلاله العامل ممثل اقليم مدينة سيدي قاسم الحبيب نادر، الالتفاته ديالو للرياضيين وكيهتم بهاد الناس هذا وواقف معايا. شحال ديال المدة استغرقت؟ 4 اشهر اللي استغرقت يعني الرحلة. كانت شي مساعدات من شي جهات معنية، شي جمعيات؟ بالنسبة للمساعدات كان تيموني مسكين خالد الراوي والسي عبد المجيد العايدي، وتحية لكل الاخوة اللي ساعدوني. الرسالة ديالك للاعبين؟ اللاعبين الله يحفظهم، بغيناهم ماشي انا ما تنقولهمش انتصروا اليوم، تنقول لهم ديو لنا la coupe، لان عندي احساس انا هي الدرجة الوحيدة اللي خلاتني باش نجي ونعبر بها في سبيل الوطن، في سبيل الغاية ديالي، في سبيل الملك ديالي. انا مستدع يعني مستطاع من هنا من سان بيدرو ولا قال لي سير لشي بلاصة في سبيل الوطن والله تنمشي، اقسم بالله. وتحية للشعب المغربي وكلنا مغاربه، والله يحفظ لنا الملك ديالنا والله يخليه والاسرة العلوية كاملة من سان بيدرو.